شوف اخي، شوف، ملي درتها انا وعشيري، اي واحد ممكن يديرها. تلاقينا اخي يحيى. تلاقينا في مصر 10 5 2014. اللي كتقول انا بغيت الفلوس، هذا السؤال سول راسك وكون صريح مع راسك: شحال خدمتي؟ هز ورقة وستيلو، شحال من ساعة كتقرا وكتعلم وكتجرب؟ راه ما يمكنش انت خدمتي ساعتين وبغيتي مليون دولار. اللي مطلوب منك انت ولا انت هو تبين الجدية ديالك باش الخدمه. الفلوس حنا خدمتنا حنا. باش تبين الجدية ديالك، كتجي تشري stock الاولاني، حنا ما كنعرفوكش، كنخلصوا النص، انت كتخلص النص. Stock الثاني حنا كنخلصوا 70%، ابتداء من ال stock الثالث حنا كنخلصوا 100%. شوف اخي، شوف، ملي درتها انا وعشيري، اي واحد ممكن يديرها بالرجوله. والله إلا اي خي. واحد اخي السيمو غير الخدمة غيديرها ان شاء الله. ويعطي راسو شوية الوقت. طوال. امتى تلاقينا اخي يحيى؟ تلاقينا في مصر 2014. 2014 اخي، 2014 تلاقينا في مصر. باقي. اللهم بارك. شهر 5 2014. ماشي في المغرب، انت مغربي، انا مغربي. تلاقينا في مصر. مصر، ومن ديك الساعة تلاقينا، تعارفنا. قلتي لي اخويا ناضي. الله يكبر بك. الله يكبر بك. بدينا الخدمة من ديك الساعه. اي، راه اخي السيمو راه 11 عام هذيك. 11 عام. من غير دابا داك التاريخ اللي كتملك انت قبل والتاريخ اللي كنملك انا قبل. غير حنا انا وياك راه 11 عام دابا ولا 12 عام، 2014 2025. اخي، تنقول لهم شوف، اي حاجة كبيرة كتاخذ وقت. دابا بنادم تيشوف الحديد تيقول لك لا، انا بغيت ندير بحال هذا الحديد 3 شهور، 6 شهور، وريني. ما خويا، انا ما يمكنش. قدرتش نديرها باش نقول لك كيفاش ديرها. ولكن الا قلتي لي قادر تعطي الوقت واحد 5 سنين، عرفتي تندوي على مليونير، 5 سنين ممكن ديرها، 5 سنين ديال الخدمه. اما في البلاصة اخي السيمو، كما كنقول ديما، اللي كيجي دغيا على المصائب والمشاكل. وتيجيو دقه واحده. هما اللي كيجيو دقه واحدة ودغيا. اما حتى حاجة في الحياه. نتائج زوينة كتبغي الوقت. كما قال السيمو، راه 5 سنين عاد تقدروا ندويو ولا انا الدراري اخي. و5 سنين بهذا الشيء، الثورة ديال ال e-commerce وهذا الشيء اللي كاين دابا. ماشي بالماضي. احنا دابا. صاحبي ضربنا طريق بزاف، ضربنا سنين. حنا حسب ديك 10 سنين الاولى هي كتعلم. oui. انت قلتي خدمتي عامين الاولى ما دخلتي ما حتى ريال. دخلت الريال اخي. انا خدمت الصيف كامل، خدام خدام خدام، دخلت شي 170 دولار في هذا انا الصيف. الصيف 171. عامين، 2008 2010، درهم ما دخلتش. اللهم بارك، وبقيتي مامن. مامن اخاي السيمو، حيت او كل شي ديك النهار دابا تلقاني خدام شي، بلا ما نسمي، شي مقاطعه، شركه، شي بنكه. انا احتمال كبير، لان العائلة ديالي مخزن. شي عجبني المخزن الدراري، الوالد ديالي عسكري، الخال ديالي gendarme، بزاف ديال الناس في الحومه بوليس. انا كنت غادي نكون يا gendarme يا بوليسي يا واحتمال كبير عسكري، احتمال كبير عسكري. وزعما انا فخور بلي الوالد ديالي عسكري. هي الحمد كتاب لله. سهل لينا الله اخويا في الطريق ديال الويب. بانت لي انا كان عزيز عليا PC. انا اليومنا هذا اخي يحيى كنبقى مريح قدام PC 8 السوايع، 10 السوايع، انا فرحان. هذا هو المشكل دابا. الدراري ديال دابا راه ما كيبغي لا PC لا والو. قال لك صعب، بغا يولي مليونير، قال لك خص الفلوس يطيحوا غدا. اش كيديروا هادو؟ تيريحوا قدام PC، PC. كيديروا l'e-commerce. وريني الهوته، وريني السر. بالرجوله ما كاين لا هوته لا سر. غادي تشوف واحد الفيديو ديال كيف تبنى الثروه، درناه في المفيد. مشروح كلشي. الثروة كتاخذ وقت. ولا بقيتي غادي هو دقه راه خاي دقه. السيمو ما كاينش شي مليونير في عام ولا في شهر ولا شهرين. يقدر يكذب عليهم ولا بغى يبيع لهم العجله. يا الدراري. خويا. شوف، مستحيل. ما كاينش شي واحد غادي يديرها، ما كاينش شي واحد غادي يديرها في عام، ويقدر شي واحد استثناء. لا، هو خاي السيمو اي واحد دارها في عام كذاب. كيكذب، تلقى كيبيع لهم العجل. لا. لان لا، راه لا. يقدر، شوف، يقدر نصور ذاك العام. oui. ذاك العام، ولكن ذاك العام it's based على l'expérience ديال سنين. نجي دابا نقول لهم اجي نوريك كيفاش دير مليون دولار في بضعة ايام، في اسبوع. ما يمكن. chiffre وكذا، وشحال خرجت منها. تربح. بغيتي اربح، اعطيني واحد ال période ديال شهر شهرين، ها هي ربح. شفتيها؟ ممكن نديروها، ولكن الدراري لا، راه it's based على واحد long experience. غير انا وهاد السيد تعرفنا دابا 11 سنه، وقبل منها انت خدمتي سنين، وانا قبل منها خدمت سنين. خدمت من 2008 حتى تعرفت عليك 2014، يعني 6 سنين. وكما كيقول اخي السيمو ديما، نتائج الواعرين والزوينين كيبغيو طواله. اللي ما مستعد اخي السيمو للطواله قبل ما يحمق راسو. والله واخا يحيى راه تيبقى ال domaine ديال ال e-commerce، التجارة الالكترونيه، بسبب هادشي اللي موفر اليوم. راه الا مشى يبغى يولي ingénieur، ماشي تسمح في قرايتك باش تولي في ال domaine تاع ال e-commerce. لا، الا كنتي ingénieur خليك ingénieur ودير في الوقت تاع الفراغ ال e-commerce. هادشي تنعطيك des comparaisons باش تشوف المنطق كي داير. Ingénieur كيقرا 5 سنين من ورا الباك. من ورا بعدا سير الباك. بعدا تشد الباك هو الاول، و5 سنين من ورا الباك. الطبيب شحال كيقرا؟ 9 سنين، 13 عام. بزاف اخاي. شحال كيشد في الاخر؟ بالرجوله راه خاص تشوف ال salaire تاع الاطباء راه نازل بزاف، وتجي بنادم تقول ليه سير قرا ال e-commerce. خويا راه داكشي كثير، لقيت راسي نقرا واحد 3 شهور، 6 شهور، عاد نولي مزيان. Bro، واش ما حشمتيش اصاحبي؟ وشحال ديال ال potentiel ديال الفلوس اللي غادي يدير في اللي l'e-commerce؟ غتوصل ليهم وانت 3 شهور ما قادرش تصبر عليها. الطب ما ساهلش. 11 عام، 13 عام، 9 سنين. صعيب. انا ما نزطتش. انا يجيب الباك ب 10 0 6 électro، اصلا électron كاع ما كتدخلك للطب. واخا تجيب شحال ما جبتي. جوج، ان دوك الناس كانوا كيقراو، ما تحسبليش 13 سنة اللي قرا، من الروض هو من الروض. تيقرا وكان متميز، والسنوات الاخرى شوف أخي سيمو، والبكالوريا. قول الخلاصه، النص ديال حياته كيقرا. كيقرا من تولد حتى 30 عام. وفي الاخر نص حياته. وفي الاخر ال salaire ديالو شحال؟ تبارك الله، واحد السيد بذل المجهود اللي كنحترم اي واحد بذل داك المجهود. انا ما غنوصلش للطبيب خويا، واحد السيد statut ديالو وشحال ديال الخدمة ضرب، شحال ديال تبارك الله، المجهود ضرب. تبارك الله. تبارك الله، وصل تمايا. تنجيو انت تنقول لك هذا السيد شحال ضرب ديال المجهود، ها فين وصل ماديا. انت شحال ضرب ديال المجهود؟ 3 شهور، 6 شهور، وها فين ممكن توصل. خويا بزاف 3 شهور. وصراحة انا عارف، انا فاهمك، ماشي تنلومك، تنقول لك هادشي باش تحاول تبدل، دير واحد ال shift شوية ال mindset ديالك، العقلية ديالك، ان راه 3 شهور، 6 شهور دايزه. لا، انت عايشي في دابا، باغي ماتش القهوه، باغي خرجه مع العشران، باغي كذا. بالرجوله داكشي ما هادشي ينفعك. احنا دابا حنا مع العشران خارجين، تنخرجوا حسن، كنديروا سفريات حسن. احنا في دبي، احنا في الهند، احنا في الشينوا، احنا في تايلاند، احنا في البحوره الواعرين، احنا في الريزورتات الواعرين، احنا في الكوانات الواعرين، احنا صايقين الحديد الواعر. هادشي باش جا؟ سدينا على راسنا وبقينا خدامين. والبارح اخي سيمو في ال mastermind قال شي هضره واعره. 10000 ساعة الدراري، راه 10000 ساعة راه مهمة باش تقلب على النتائج. راه ما يمكنش انت خدمتي ساعتين وبغيتي مليون دولار. الا راه بغيتي واحد تولي في ال logique. ال top 1%. الا بغيتي تولي في واحد top 1% وتسمع ديك مليون دولار في 3 شهور، في شهرين، خويا راه خصك تضرب طواله. شوف هذا السؤال سول راسك ملي كتقول انا بغيت الفلوس، قول راسك مع راسك وكون صريح مع راسك، شحال خدمتي؟ هز ورقة وستيلو، شحال من ساعة وانت كتضرب، شحال من ساعة انت كتقرا وكتعلم وكتيستي وكتجرب. الا ما فتيش اخويا واحد 5000، 4000، 6000 ساعه، ما نقولوا كاع 10000 ساعه، بلا ما تدوي معايا في لا، المليون 10000 دولار. ساعة التميز، اي حاجة التميز، كتضرب فيها 10000 ساعة كتولي فيها انا نار. كنجاوب اخي السيمو اللي كيصحاب المليون دولار. لا، بزاف كيجيني في الانستغرام، خويا بغيت انا ندير مليون دولار. شوف اخي، والنصيحة لاي واحد، نسى هاد الهضرة تاع المليون دولار كامله. ما صالحاش ليك، ما غاديش تفيدك. نقول ما صحاش لي دابا. ما صالحاش ليك، ما غاديش تفيدك. الا ما قدرتيش تجيب دولار، ما غاديش تجيب 2 دولار. ما تقدر، انت ما قادرش تجيب دولار، ركز، خلي الهدف صغير. جيب دولار، ملي تجيب دولار فكر في 20 دولار، ملي تجيب 20 دولار فكر في 50 دولار. قانون التدرج. قانون التدرج، شوية بشويه، ماشي مليون دولار ما تحبطك. نفترضوا انت مزهار، هاد الهضرة ما كايناش في l'e-commerce by the way، خلينا حنا نمشيو حنا مزهار. انت الشهر الاول ضربتي 5 المليون وباقي المليون دولار بعيده، تحبط، تقول لا وكذا وما منوش هذا الشيء. وانا نقول لك ضربت حتى الشهر الاول، يقدر الا طلعتي ب 100 دولار الا ما طلعتيش بالخساره، لان راه كتشري stock، كتشري سلعه، كتصرف فلوسك في ال ads، رغم ان السي network كتفينونسي لك هذا الشيء. ولكن نفترض انت مشيتي درتي e-commerce عادي، ال e-commerce العادي اللي كيعرفوا كلشي، مشيتي شريتي سلعه، مشيتي درتي كذا، راك في ال minus، راك شاري سلعه ناقص، راه نقصتي، شريتي صرفتي فلوسك في الاشهار، راه ناقص. ناقص. خلصتي ال shipping. خلصتي ال shipping، خلصتي الناقص. المسائل، يعني راك في الناقص. يعني غادي تبدا في الناقص، عاد من بعد غادي يبدا الزائد. بزاف ديال الناس ما كيكونوش واجدين. وحاجه اخرى اخي السيمو، عندنا في ستوديو تورك مثلا top seller. ما كاينش شي واحد ذاك ال top seller كتشوفو دار مليون في 3 شهور، 4 شهور، العمر ديالو في ال business قل من 3 سنين. وهذه كنسولهم واحد بواحد، ما ونكونوا كايناش. صريحين اخويا يحيى. مرحبا. ما يمكنش يديروها كون ماشي ال finance. غيديرها في مده طويلة. عوض يديرها في عام غيولي يديرها في 5 سنين مثلا. هذه غير هذه غير مقارنه. دابا تنوريو هاد الدراري، ها هما راه داروا مليون دولار في 3 شهور، 4 شهور، only مع السي او دي network. علاش؟ حيت كنفينونسيو لهم stock وكنفينونسيو لهم ال ads. خصك stock جيبوا ليه من الشينوا، ها هو الفلوس ديالو، حنا كنخلصوا قبل. حيت الا خصك ال ads. كيتسنى يبيع ويشد حتى يتخلص فلوسه عاد يمشي يفكر يشري يشري السلعه، ويتسنى عوض هادشي. ايوا عوض يضرب ديك اربعة الصفقات، خمسة الصفقات في 4 شهور ويديرها مليون دولار، غيولي كيضرب صفقة واحدة في 4 شهور وغيدير 200,000 دولار. هذا المجهد. هذا المجهد. المجهد الاخوان. عاوتاني ناخذ الامور في ال logique، راه الدراري بداو كيتصروا، الدراري ما بغاو يتفرحوا. الدراري الا قال لك شي واحد المليون دولار، وحق الرب الا تبيع العجل، ياك كاين هذا؟ لا لا، تبيع العجل. لان انا نقول شي ارقام، ولكن انت more deep في الارقام اكثر مني. انا نقول هذا اللي دار المليون دولار، حنا شحال صارفين مع؟ شي 600، 700 الف دولار. ديال الفلوس كدور كتكاشا. يعني راه هو ما عندوش هاد الفلوس هذا، راه السعودي network صارفه معاه واحد 600، 700 الف دولار، عليها دار داك المليون دولار. غتبقى ليه فيها ربح واحد 200، 300 الف دولار، هي الربح هو اللي كيدير في جيبو. خاصني انا نشرح عليهم بطريقة مبسطه. باش دير مليون دولار normalement انت باش تجيب مليون دولار مبيعات مثلا، شحال كتربح فيها؟ كتربح فيها 30%. Donc 20، 20. 20، نقولوا 20%، يعني نقولوا 30% باش نسهلوا الحساب. 20 ل 30، هذا هو Donc ال range فاش 300 كاين. مليون اللي ربح ديالك، ديك 700 مليون راه خصك تجيبها تحطها في ال ads، في ال shipping، في السلعه، باش تربح ديك 300 مليون. هو ما عندوش. اي دابا باش ندير دابا انا مليون دولار في 3 شهور. وما كاينش اللي يعاونني بريال، خصني انا نمشي ندبر على 700 مليون نجيبها، نشري stock بواحد 300 مليون، نشري ال ads بواحد 300 مليون، ونشري ونخلص ال shipping shipping بواحد وكذا 100 ب مليون 100 مليون. مثلا. خد 700 خصني نحطها d'avance، عاد نبيع، عاد غادي يكون ال sales، المبيعات اللي غنحقق مليون دولار، عاد غادي نرد ديك 600 و700 اللي جبت انا، عاد غادي نهز 300 ديالي ونمشي نطلع بها. donc الدراري عاوتاني كونوا logique في الحساب. 200 300 مليون ربح في 3 شهور، 4 شهور اللي كنوريك داروا واحد وجوج وثلاثة واربعه، وان شاء الله الخامس جاي في الطريق، داروا اكثر من المليون دولار. مستحيل عشيري. حنا انا وهذا السيد هذا حنا اللي بدينا لل COD في الاوج ديالو، روجنا لل COD، ونقول لك الاسرار ديال ال COD. هاد الارقام الدراري ما كايناش، مستحيله. هاد الارقام only الا كان les financiers. وراه السيد يحيى شرح لك ال finance بالضبط، راه مستحيل هادشي تاع مليون دولار. راه مليون دولار واحد ال concept اللي قديناه بزاف ديال ال finance، بزاف ديال الفلوس. العام اللي فايت حطينا اكثر من 10 المليون دولار، دولار، انا ويحيى وراقي وحازمه باش نفينونسيو ال sellers. وهذا العام هذا ان شاء الله ما بغيتش نقول شي رقم، لان ملي تنقول شي رقم راه خاص تخرج هضره من فمك، خص راه ممكن تحاسب عليها. ممكن يقول لك اجي اجي اخويا، اجي prouver لنا هذا الشيء. ممكن يقول لك اجي اخويا prouver لنا هاد الهضرة هادي ديالك. راه في اي وقيته خاص ترد البال الهضرة اللي كتقول وخاص مش غير تكون كتشير بالارقام. لان كاينين هاد المحسنين كيشيروا بالارقام. كيفيق كيقول لك مليون دولار، 16 اخويا مليون انا دولار. كنتمنى اخي تجي ليه المديرية العامة للضرائب، الفرقة الوطنيه، رجل يسمحوا لي الدراري، مع ارقام صغيره. عاد دابا ما نقدروش اخي نقولوا هاد ال seller، هاد ال seller، هاد ال seller، هاد ال seller، هاد ال seller داروا اكثر من مليون دولار. علاش اخي؟ راه ممكن اخي تولي في التحقيقات اخي. Bien. بالرجوله جا اخي ورينا هاد ال seller هذا اللي دار المليون دولار، حتى بدا تتفلاو اصاحبي على عباد الله وسميتو. اللي شوف. كتكذب كدوي. الا كتكذب تولي في التحقيقات. سيمو، حنا راه الشعار ديالنا في هذه القضية ديال الكذوب في السعودية نتورك كنوريوك في l'écran وكنشدو لك يديك وكنقول نديوك للطيران وكنقول لك ها هما خويا، ها. شتيهم، ها هما. وعلاش تنقول لك الدراري، الا قال لك شي واحد شي رقم ولا ماشي مشكل، وريني وريني باش نتيق. ما استاذ ماشي اي واحد يقول شي رقم تيقو اصلا. اخي يحيى، هاد الارقام اصلا الحمد لله، الحمد لله، الحمد بفضل لله. الله فتنا داك ال range اللي كيدوي فيه كلشي. Bien sûr. ولكن راه قلنا لكم الدراري، السر راه هو التمويل، السر هو التمويل. راه القضية مشروح، دار مليون دولار راه فينونسات واحد الشركه، شرات ليه السلعه، خلصت ليه ال ads، خلصت ليه، سهلت ليه كلشي، حتى نتحاسبوا من بعد اللي كتبقى ليه فيها واحد 200 حتى 300 الف دولار. الاكثرية جا في ديك ال 240، 250، 270، كيلعبوا في هذا ال range. ولكن وهذا الشيء خاص راه كاين في الواقع. اش كيسميو في البنكه facilitated case. بعد دابا كتلقى شي entrepreneur ناضي عنده potentiel، البنكه كتعطيك، كتقول لها هي 100 مليون نخليها لك، وقت ما بغيتي تيريها تيريها، حرك بها. ولكن حنا راه ماشي 100 مليون، البنك راه كتكون انت هو ما عرفتش كيعطيك 100 مليون، حنا راه كنعطيوهم illimité، يعني عنده l'accès الفلوس، انت غير بين انك شديد بين جاد في ما يسمعش ال marketing. Unlimited. يجي شي واحد اليوم يقول لك خويا نحل معكم compte، عطوني unlimited، لا. لا. كنبداو في الاول باش نكونوا نحطوا الامور واضحه، باش تتبين الجدية ديالك. كتجي تشري ال stock الاولاني، حنا ما كنعرفوكش، كنخلصوا النص، انت النص. كتخلص النص. ال stock الثاني حنا كنخلصوا 70%. خلي تيدوز هذا الساط هذا. ال stock الثاني انت كتخلص هي 30%، حنا كنخلصوا 70%. ال stock الثالث، ابتداء من ال stock الثالث حنا كنخلصوا 100%. حيت track record اخاي، راه بينتي للشركة وال account manager انك انت انسان جدي. خويا كون غير انسان جدي كيخدم، كيتقن خدمته، كي حار حار كما كنقولوا. غنفينونسيوك في الاول 2000 دولار، بعد 5000 دولار، بعد ما تسمعش هاد خونا هذا اللي كان فينونسي 600,000 دولار تقول بحالو، لان كلشي كيبدا حتى الثقه. شو البنكات، سير عند اي بنكه، النظام البنكي، غادي تمشي عندهم تقول لهم سلفوني مليار، غيقول لك شكون انت؟ شكون حنا انت؟ كاع ما كنعرفوك اصلا باش نسلفوك حتى حل compte. 100000 درهم. حل compte ورينا نعرفوك شكون انت، ورينا l'activité ديال الشركة ديالك ونشوفوا من بعد بناء على داك ال track. الشيكات ما كيرجعوش ليك، les traites ما كيرجعوش ليك. راه كاين الاخوان، هذا الشيء الواقع. ولكن خصك انت اللي عليك انت ولا انت القضية كنت نقول اخي يحيى، راه كاين بنادم في المغرب تيسلفوه حتى ل 60 مليار، 80 مليار، 120 مليار، وكاين based على ال track record ديالو. هادي باش ما يسمعش شي واحد الهضرة يقول خويا حتى انا سلفوني 600 مليون، غادي نهضر based على ال track record ديالك. Donc اخي سيمو، اللي مطلوب منك انت ولا انت هو تبين الجدية ديالك باش الخدمه. ما يمكنش تقول لي اعطيني، بحال دابا شي واحد جا عند البنك قال لهم اعطيني 100 مليون، تقول لي شنو غدير بهم؟ قال لهم غنفكر غدا. لا، تكون جايب business plan، داك الشيء عندك مضبوط. نفس الشيء انت في ال e-commerce، تكون déjà خويا عندك produit متيستي، عارف دير ال marketing، ناضي في ال créatif. الفلوس حنا خدمتنا حنا صافي. انت مطلوب منك العمل والجديه والاستمرارية والفلوس، اللي مشكل ديال 99% ديال سكان الارض، حنا كنهنيكم من هذا المشكل ان شاء الله. تبارك الله عليكم الشباب، وتهلاو لي في راسكم، اي حاجة كبيرة كتاخذ وقت. واه.